زورونا الليلة ببرنامج المجهول مع رودولف، رح تكون سهرة كتير حلوة ما رح تزهقوا منها. أنا راغدة درغام ناطرتكم.